وإذا للأرض أصلا للكوفة، وإذا للكوفة تقدر وصلا للكوفة، بصيحة وحدك منته قاعد يوفى، هلا خليهم بحيرة ورايد الآية زينب من الخيمة طلعت بيديها جود ونخت راعي العالم وعليها لأن قمر هاشم عودك ناديها وبجف الراية
جيش الأمية شوفه وش رايد إذا ما عنده شغله خل يروح بعيد. كون الجيش على كون الجيش عمتك يوم ما تشوفه، وإذا للأرض أصلا للكوفة، وإذا للكوفة تقدر وصلا للكوفة. بصيحة وحدك منته قاعد سيوفه، هلا خليهم بحيد